بولندا يتقدم، وماجد ناصر الذي تألق كثيرا في المباراة. هوندا وماجد ناصر، هوندا يتقدم. أوه، وين وداها؟ في المدرجات، كنا بعيد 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 جدا. okay، الضربة الترجيحية الأولى في المدرجات. تقدم عموري، بيسجل إن شاء الله. عموري بيسجل إن شاء الله. والله تردد شوي. يلا يا عموري، تقدم عموري. يا الله، مثل يونس محمود. ايش زينك يا عموري، اسجد لله حمدا وشكرا. الحمد لله والشكر لله الكريم على كل شيء، على كل شيء وفي كل.